السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا طريقة تشغيل الدي في ار والداش كام في جيلي كوري 2024، وطريقة تركيب الميموري كارد. أول شيء ندخل على القائمة هنا، وبعدين الدي في ار شغال الآن، بس ما نقدر نسجل. طوارئ، تسجيل عادي، تصوير، إعادة، كلها هذه غير فعالة. وعندنا هنا يقول لنا ادخل بطاقة الاس دي، وهذه بطاقة الاس دي، وهذا ما شاء الله الكاميرات من جميع الجهات. اول شيء طبعا نقدم المقعدة، وبعد ما قدمنا المقعدة كذلك نقدم ظهر المقعدة. تحت مقعدة الراكب نشغل الإضاءة، نرفع الغطاء هذا، الآن بعد ما وضعنا الميموري كارد، وهذا مكان الميموري كارد، بالشكل هذا. الآن ركب موجود وراكب في الموقع والسليم. بعدها نحاول نغطي نفس القماش، الآن نرجع المقاعد زي ما كانت، نرجعها ورا. الآن نشغل السيارة، ننتظر ان تشتغل الشاشة. بعد ما اشتغلت الشاشة ندخل على القائمة والدي في ار. الآن ولله الحمد تم تثبيت الميموري كارد، وبإمكاننا نسجل 24 ساعة، أو عفوا والسيارة شغالة، وبالتالي غنينا عن الداش كام اللي نشتريه خارجي. هذه كوري داش كام فيها من بلدها، بس مطلوب انك تشتري ميموري كارد، وصلى الله وبارك، وشكرا على المتابعة.